انتصار مهم bien sûr في المرحلة هذيا على الترجي الرياضي. ماتش ماهوش سهل، ماك تعرف ضغط علينا نحن قدام جمهورنا، وكما نقولوا احنا عبارة في قاعتنا قدام جمهورنا. donc ال début نتاعها كانت صعيبة شويه، بونتو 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 بونتو، donc خذينا score في ال fin تاع ال première mi-temps. اهم حاجة الدخلة نتاعنا في ال deuxième mi-temps، خاطر تعرف مع الترجي ما تنتظرش راهو الترجي باش تهبط يديها في الشوط الثاني. donc لقينا الترجي واقفه، واهم حاجة احنا كنا واقفين و l'entame تاع ال deuxième mi-temps كان باهي. العامل الذهني، الاولاد كيما نقولوا احنا عداو فترة صعيبة نتاع ال début نتاع ال saison، donc وتوا الوقفة نتاع المسؤولين وراء النادي، المجموعه، وهز من المعنويات نتاعهم مهم ياسر. donc الملاعبيه راهم موجودين، الملاعبيه ملاعبيه كيما نقولوا احنا، عندهم في ايديهم، عندهم في ساقيهم. تبقى كي نبداو واقفين وناسنا وصحاب ومسؤولين موجودين معانا وكل معانا والجمهور يدز معانا، باذن الله ما يكون. راهو نقول لك حاجه، عليه راهو وجوده، وهو حتى في معناه مازال معناه كي رجع وجوده مهم، وجوده في التمارين مهم، في المباراة مهم، خاطر عليه راهو مش معناها في الملعب، عليه حتى في ال vestiaire برا من ال terrain معناها مهم ياسر، برا مع اصحابه joueur محبوب و joueur كي يبدا في وجه العطاء نتاعو يعطيك اضافه كبيره. وهاك ريتو معناها اليوم علاء تسمى في ال première mi-temps زوز ولا ثلاثة كور حط، ومازال ننتظروا منه في المرحلة الجاية احسن من هكا. لا لا، مازال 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 برشا خدمه. ما بالنسبة لي انا ما عملنا، مازلنا ما عملنا شيء. هذا راهو انتصار معنوي اكثر منه واحد، راهو مازال معنا مع النجم الساحلي وبعد المرحلة الاخرى وما نعرفوش شنو النتائج الاخرين. عندنا توا خمسة ستة ماتشوات ورا بعضهم قاعدين نلعبوا بالقدا، رجعت ال forme كيما قلت لك، معناها رجعت l'ambiance الباهيه نتاعنا، الشك هذاك نتاع بداية الموسم الكل هذاك خرجنا منه. قلة الثقة هذيك رجعت الثقة للمجموعه. الملاعبيه هذونا ريتهم تعطيهم الثقة ويبداو جوهم باهي ويبداو شيخين والمسؤولين وراهم، هاك ريت ال changement والجمهور راك واقف، ترى منهم كان الكورة باذن الله. شكرا.